هاد السيدة كتقول كنخرج 4000 ريال النهار كنرد منها درهم، وهي كتقول لي 5000 ريال تقدك للسيمانه. كاينه بنتي اللي كيخرج 20000 ريال النهار وكما يرد منها والو. ايه بغى يتفطح اختي بديك 20000 ريال، نحرموه؟ ما يمكنش نحرموه، خليه يتبرع. هي ديالك اختي، انت تدي تبرعي 4000 ريال النهار كيف والو. انا بنتي كنهضر مع الدخل المحدود، حيت لا خسر 20000 ولا 4000 ريال النهار غادي يبقى بالجوع. على الانسان اللي كان عنده الفلوس يتبرع وياكل مزيان ويسافر ويجي فرحان ويمشي فرحان. انا ما دويتش على مسكين اللي عنده، احنا كاع فقراء تحت الله. انا دويت على داك اللي كيدخل عنده الدخل المحدود، هو علاش كنهضر. شوفي يا بنتي، انا كنهضر على الدخل المحدود، ولا راه موته وحده اللي كاينه، ما غاديش تعيش جوج مرات، كتعيشي مرة في العمر، خاصك تبرعي وتاكلي وعيشي فرحانة وسعدانه كل نوبه غادا فرحانة.